طبعا هلا معنا الاخت الكريمة مثل ما عم بتشوفوا، فعرفينا على اسمك الكريم. يسرى. والله تشرفنا فيكي. فتبغي تتصلي على مين، امك ولا ابوكي؟ ابوي الله يرحمه. بدك على اخواتي احسن؟ ها امك ما ينفع؟ لا. طيب. حتطلع فضايح. لا طيب والله امك لازم يكون فيها شيء. بشوف اختي الكبيرة زي امي هي برضه. طيب جربي اختك، يلا خلينا نشوف، خلينا نشوف ردة فعلها على اختها الكبيرة. خلينا نشوف. هلا. اسمعي، كيفك؟ تمام، انتي؟ قبل شوية رحت أكلت في مطعم، طيب؟ طيب. وأنا ما كان عندي فلوس، يعني على بالي شيء بسيط وما سألت عن السعر أصلا. المهم طلع 3000. طيب. فبس يعني 3000؟ تحولي لي لحسابي، يعني إيش أسوي؟ أغسل مواعين؟ إيش؟ ماني عارفة أتصرف، انصدمت. مطعم 3000؟ ما أدري، أنا كنت أكلتي ذهب أنت ولا إيش أكلتي؟ كنت جيعانة، كنت جيعانة، ما حتى ما سألت عن السعر، فانصدمت. يعني يمكن هم يا حبيبي قد ما تكوني جيعانة ما راح تطلب 3000. ليه حبيبتي؟ طب أنا دحين مين أنت لما تاكل 3000؟ أنا منكوبة الحين، إيش الحل؟ إيش الحل؟ المهم تحولي لي 3000 دحين بعدين نتفاهم. أقول لك ابشري، احول لك 3000 ما اختلفنا، بس 3000 تاكلي فيها يعني؟ انت تاكلي، اكلتي؟ اكلت اكل كله؟ ما عليك، انا اكلت وشبعت وحاخذ لكم دليفري كمان. شبعتي؟ اهم شيء شبعتي؟ ايوه ايوه، بس حولي لي المبلغ دحين. 3000 اكلتي؟ خلاص بعدين نتفاهم، دحين حولي لي المبلغ، انا مرة محرجه والناس قدامي. طيب ابشري احول لك المبلغ. لا متاكدة انك اكلتي؟ يمكن الحساب غلط، شوفي الفاتورة يمكن 300. هذا كان مقلب. مقلب. مقلب على اليوتيوب. كنت خليتي البيت اليوم بالتفاهم في البيت. حتى هو مقلب. يلا يلا bye. يلا بالعافية. الله يعافيك، مع السلامة. والله كانت ردة فعل اختك حلوة الصراحة، حلوة والله كثير، فتشرفنا بمعرفتك. حبيبي الله يسعدك يا رب. فمثل ما عم بتشوفوا معنا الاخت الكريمة، مثل ما عم بتشوفوا نتعرف عليها وبدها تتصل على امها. فالاسم الكريم؟ اسمي شهد. ما شاء الله عاشت الاسامي. عاشت ايامك. يلا حبيبتي تفضلي واتصلي على امك، خلينا نشوف ردة الفعل. يلا. والله يستر ايش حتكون ردة الفعل. يلا ان شاء الله. الو الو ماما، ماما كيف حالك؟ ماما اسمع، عندك فلوس؟ عندك فلوس؟ أمي اسمعي، أكلت في مطعم أنا والبنت اللي معايا تشتغل، تخيلوا طلع الحساب 3000 وأنا تورطت وراتبي لسه ما نزل. طلع 3000. أيوة والراتب لسه ما نزل. يا ماما هذا مطعم عندنا. ايش اسوي يا امي؟ ما كنا ندري. طب دحين ايش اسوي؟ والله ما ادري عنك يا ماما. يا ماما. السلام عليكم. عليكم السلام. لو سمحتي بنتك هي وصاحبتها أكلت عندنا ب3000 ريال، فنبغى الحساب. في أكل 3000؟ ايوه ب3000 ريال نزلوا سوشي ونزلوا خروف. طيب. فكيف نبغى الحساب؟ فما ادري، كلمي بنتك، شوفوا حل. خير ان شاء الله خير. طيب خدي كلمي بنتك. ماما، ايش اسوي يا ماما؟ والله ما ادري عنك. امي ايش ما ادري عنك؟ يعني انت امي ليش؟ ما ادري. لو ما دفعت الحساب حتضل عندنا، ما حترجع البيت. خلينا نفصل المواعين. يا أمي تخيلي أقعد، أمي عندي دوام بسرعة. خلاص قولي لها. ماما خلاص والله قاعدة أمزح معاك يا ماما. مقلب، قولي لها مقلب صغير على اليوتيوب. قولي لها مقلب صغير على اليوتيوب. خلاص يا ماما والله أمزح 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 يا أمي، قاعدة أمزح خلاص، خلص موضوع 3000، قاعدة أمزح. يلا يلا مع السلامة. فتشرفنا بمعرفتك، وكانت ردة الفعل والله عصبت. كانت ردة الفعل حلوة. فهلا معانا حدا جديد مشان يعمل هذا الشيء بأمه وأبوه. فالاسم الكريم؟ إلاف. هلا والله فيكي، تشرفنا فيكي. فيلا بدك تتصلي على مين؟ على ماما. طيب تبغى تتصل الحين على أمها ونشوف ردة الفعل. يلا. فيلا علي الصوت خلينا نشوف. الو. أيوة السلام عليكم. وعليكم السلام وبركاته. كيف حالك ماما؟ الحمد لله بخير، كيفك انت؟ الحمد لله. ماما أنا أكلت في مطعم وطلعت قيمة الفاتورة 3000 ريال وما عندي ولا ريال. يا شيخة 3000 بس؟ بس 3000. ما عليك، أهم شيء تهنيت، الأكل طلع لذيذ. مرة لذيذ الحمد لله. أهم شيء هذا، أهم شيء، أهم نقطة في الموضوع. الحمد لله. طيب تحولي لي ولا كيف؟ ايوه شيء طبيعي ما يحتاج. كيف قايلتي لها يعني ولا كيف؟ لا والله ما قلت لها انه والله والله ما قلت لها. طيب والله ردة فعل امك حلوة. الله يسعدك. طيب بس كنا في مقلب ومقابلة وزي كذا. حركات شيء من وراي، ها ما اديتني خبر يعني. على اليوتيوب طبعا. يا قلبي انا. طيب طيب تمام خلاص شوي اكلمك. حبيبي فينك يا بنت؟ يا بنت في الدوام انا، خلاص شوي اكلمك. خير ان شاء الله، ما عليك. مع السلامة. استناك يا قلبي. والله ما شاء الله كان ردة فعل امك حلوة. الحمد لله الحمد لله انه ما كان شيء ثاني. لا ما جابت لك العيد.